السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بحول الله غنحاولوا نشرحوا الدرس ديال لا ميكانيك كوانتيك ديال اس ام بي اس 4. داكوغ، هذا هو البروغرام ان شاء الله اللي غنمشيو عليه. نبداو دي اكسبيريونس فوندامونتال اللي هما الاساس باش تلاحظ هاد الفيزيك الجديد، هاد النوع من الفيزيك اللي كيتسمى الكوانتيك او فيزياء الكم. دواليتي اونت كورباسكول، هنايا فين غنهضروا على العلاقات اللي دار لوي دو بروغلي. فونكسيون دونت، هنايا غير باش سو فاميلياريزي افيك الكونسيبت ديال فونكسيون دونت. ايكواسيون شرودينغر، ابليكاسيون بوتونسيال ان ديمونسيون، وبطبيعة الحال الا فهمنا اون ديمونسيون غنقدروا نخدموا تشب تري ديمونسيون. l'oscillateur harmonique, outil mathématique de la mécanique quantique. هذه غير complémentaire العلاقات دي فونكسيون اللي نخدموا بهم. المهم نبداو على بركة الله. كيف ما قلت لكم كاين لحد الساعة مهم الفيزيك فيه بزاف الانواع اللي عرفنا لا فيزيك كلاسيك اللي كنا كنقراو، لا ميكانيك كلاسيك اللي فيها نيوتن، لاغرونج، هاميلتون. مثلا هذا في الميكانيك، وفي الالكترومغناطيسم بحال ماكسويل، لوبتيك ديكارت. المهم لا ريلاتيفيتي كاين اينشتاين العلاقه المشهوره ديالو اللي هي l'énergie égale à mc carré. المهم عندنا هاد العام هو الفيزيك كوانتيك. داكوغ، فيزيك كوانتيك فيه بزاف، مي حنا غنهتمو غير بلا ميكانيك. نبداو الاول الشابيتر الاولى في الدرس ديالنا اللي هي لي زيكسبيريونس فوندامونتال. اولا غايورمون دو كورنوار et le découvert de كونتا. هاد ديكوفيرت كونتا كان على يد ماكس بلانك، وواحد القضيه غريبه كطرات لماكس بلانك هو انه هو الماني، كان بغى مشى للجامعه بغى يقرا الفيزيك، وقال لي الاستاذ ديالو ما ننصحكش تقرا الفيزيك حيت الفيزيك اكتشفوا فيه كل شيء، قرا المات حسن. وهو دار داكشي اللي في راسو وكمل في الفيزيك، صدق مكتشف لنا نوع جديد من الفيزيك. المهم خدا نوبل في 1918. هو اللي حل لنا المشكل ديال الغايونمون ديال الكورنوار. وبالمناسبه الكورنوار هو واحد الجسم اللي كي ابسوربي لينا اي رادياسيون تسلطناها عليه. داكوغ. l'expérience de chauffer un morceau de métal, la longueur d'onde de la lumière émise avec sa température. هنايا كنعرفوا ان ملي كنشدو شي حديده وكنسخنوها، ما حدنا حنا كنسخنو اللون ديالها كيتبدل، دونك مادام اللون كيتبدل دونك لا لونغور دوند كتبدل. الوغ قالك هنا في الباس تمبيراتور كتكون حمراء، اللي يلا كتكون كتسخن فيها كتكون حمراء. لا كرواسمون دو تمبيراتور ما حدنا كنزيدو في الحراره كتولي غونج ليمونيا بوي جون شويه بلونك كتولي بيضه، وملي كتطلع الحراره كاع كتولي بلو العافيه الزرقاء. المهم le rayonnement de métal balaye la totalité de spectre de fréquence de la lumière visible. قالك ان الغايونمون داك الاشعاع ديال داك المعدن اللي كنسخنوه كيدور على تقريبا على كاع لي فريكونس ديال لا لوميير فيزيبل، يعني الضوء المرئي. هنا
الوغ الوغ هنا هذه هي التجربه. كنشدو باغ ميتاليك هي هذه وكنبداو نسخنو فيها. الحراره ملي كتكون 540 سيلسيوس كتكون بغين غوش، يعني واحد الحمر مبرونزي شويه كيتم طالع كتولي اورانج روج، روج كلير، اورانج اورانج كلير، جون جون كلير، بلون كيكلاتون. دونك هنا هو التدرج ديال هذوك التدرج ديال الالوان بطبيعه الحال. التدرج ديال الالوان دونك التدرج ديال لا لونغور دونك غنجيو لو سبيكتر الكترومغنيتيك. كنعرفوا ان لا لوميير هي سوبربوزيسيون ديال بزاف ديال لي رادياسيون، وكنعرفوها انها سوبربوزيسيون ديال اون اوند مانيتيك و اون اوند الكتريك. دونك الكتريك و مانيتيك كتولي الكترومغنيتيك. هنا كنشوفوا الفريكونس ديال لي رادياسيون. دومين فيزيبل دو سبيكتر الكترومغنيتيك يلاه كي هاد البلاصه من هنا لهنا، يعني كتمشي تقريبا من 100 نانومتر حتى لواحد مليمتر. هنايا كاينه عندك لي غايون غاما، هنا لي غايون اكس الترا فيولي، هنا الفيزيبل اللي كنشوفوه حنايا، هنايا الانفراروج اللي كيشوفوها الحيوانات، وهنا لي هوت فريكونس يعني لي هوت فريكونس ديال الراديو. فوالا هنا قالك كيلك ابليكاسيون دي سبيكتر الكترومغنيتيك. هنايا معروفه ان هنايا كنبداو من الصغير للكبير. الرادياسيون غاما كتكون في الانرجي نوكليير، لي غايون اكس في الميديسين، غايون الترا فيولي اللي هي اللي كتجينا من الشمس، لوميير فيزيبل هو اللي كنشوفوه، غايون انفراروج، ميكرووند الغايونمون اللي فوق من الانفراروج اللي هما الميكرووند اللي كنطيبوا بهم. تاني كاينه اوند راديو، كاينه تري باس فريكونس الفي ال اف اللي هي ديال التلفزيون، وكاينه اكستريممون باس فريكونس اللي كينقلوا بهم الالكتريسيتي. المهم مع ماشي الدرس ديالنا ما كيداش نشرح العلاقه اللي كتخليك تنقص الالكتري. المهم ان الا طلعنا الفريكونس كنقصوا من لي في جول في هذاك السلوكه ديال الضوء باش ما نضيعوش الضوء. المهم ماشي دورنا هذا. لا لاحظنا ان قد ما كيكبر الفريكونس قد ما الغادياسيون كتكون خطر. كنعرفوا ان الغادياسيون اكس و غاما ديال النوكليير راهم خطر بزاف. المهم نبداو بالكونوار. فوالا pour assurer des conditions d'équilibre thermodynamique, il faut considérer un système parfaitement isolé, comme par exemple un four parfaitement clos et thermiquement isolé. C'est le corps noir. Voilà. Le corps noir نفترضوا انه هو هاد الفران هذا مسدود من كاع الشويه ايزولي تيرميكمون، يعني الحراره اللي كاينه هنايا معزوله على الخارج. هنايا كاينه واحد الكافيتي باش نديرو فيها هذاك الباغ ميتاليك ديالنا اللي غنسخنوها، وهنا عندنا واحد الترو غير باش نشوفوها باش نراقبو. دونك ما عندها حتى شي دخل هذه في الحراره ولا شي حاجه، هذه غير باش نشوفوا داكشي التغير ديال لونغور دوند الداخل. دونك هاد العلاقه هذه معروفه ان في
كل مثلا دابا هادي كتمثل لينا هاد البارتي هادي هاد الفرونتيير اللي ما بين الكافيتي و لاغين ايزولونت اللي عازله لينا الميليو على البرا. غيجي الرادياسيون ديك من الباغو ميتاليك كيضرب هنا، وكيف ما كنعرفوا ان ان غايو كيضرب مع واحد لو بلون كيتقسم على جوج، واحد غايون ريفليشي وغايون ابسوربي ولا ترانسمي. دونك حنا عرفنا ان الكور نوار ما كيعكسش لنا الاشعه اللي كتجي. دونك انه غيبقى يجي كي ابسوربي لينا كاع الاشعه اللي كيدخلوا ليه. دونك غيبقى ابسوربي ان طون غيولي عندنا سخون مع هذه سي دينيرجي اللي كتدخل ليه غيولي سخون. ومادام انه كور نوار ما كي ايميسيونيش لينا اون رادياسيون، دونك هنا غيوقع عندنا واحد المشكل. المهم حنا نشوفو. D'accord. Présentation classique de la densité d'énergie dans la cavité. دابا هنايا في هذاك الوقت قبل من ماكس بلانك يعني في 1900 ما كانوش شي حاجه سميتها لا ميكانيك كوانتيك. دونك غيجيو عندنا هاد الجوج ريلايتن جينز غيخدموا غيديروا واحد الموديل ديالهم. غتكون ابروش كلاسيك pour décrire la loi de rayonnement du corps noir à partir de la théorie de l'électromagnétisme de Maxwell. D'accord. علاش هما غيجيو l'approche à partir de théorie de l'électromagnétisme de Maxwell، حيت كيف ما قلنا ان الغايونمون هي lumière هي rayonnement c'est la superposition ديال واحد لوند électromagnétique وواحد لوند الكتريك. ولحد الساعه مازال ما كاينش واحد الجهاز على وجه الارض اللي يمكن يحسب لينا لو شون مانيتيك. دونك مادام ما يمكنش حنا كنشوفوا غير التاثير ديالو على المجال. دونك كان في لا لوميير كنمشيو لوند الكترومagnétisme هي اللي كنقراوها اللي كنقلبوا فيها. دونك هما مادام انهم ما عارفينش ديك الساعه في هذيك الوقت لا ميكانيك كوانتيك فمشاو داكشي اللي معروف يعني لا تيوري دو l'électromagnétisme de Maxwell. D'accord. قالك l'hypothèse de base يعني هذه باش بداو les échanges d'énergie entre les parois du corps noir s'effectuant de manière continue, c'est-à-dire par quantité et sur des durées aussi petites que possible sans être nul. D'accord. إلا جينا هنايا كنشوفو manière continue. علاش؟ لحقاش في لا فيزيك كلاسيك tout est continu، ما كايناش لا ديسكونتينيتي في اي حاجه. مثلا ما كانوش كيعرفوا ان ماشي ما كانوا الماده الانرجي كانوا كيقولوا انها ما يمكنش تجي مفرقه. مثلا الموجه كانوا كيعتبروا ان الغادياسيون انها موجه وكيف ما كنعرفوا ان الموجه ما يمكنش تكون ديسكونتيني. وهنا هو الغلط اللي غيوقعوا فيه، هو انهم اعتبروا ان les échanges d'énergie entre les parois du corps noir s'effectuent de manière continue. Donc هنا هو المشكل، انهم اعتبروها de manière continue. المهم on va voir. alors هذا اللي هنايا هذا هو لو باروا ديال لو كور نوار. هنايا كنقولوا انها هي سوبربوزيسيون
الرادياسيون هي سوبربوزيسيون ديال اوند مانيتيك اللي هي هذه، و اوند الكتريك اللي هي هذه، كيكونوا بيربونديكولار. دونك باش غيكون عندنا مع المده غيولي عندنا واحد سيستيم ستاسيونير. دونك الا كان عندنا من هنا لهنا ا، فخاص تكون كون اكس ايكال ا كتساوي لك مثلا لومبليتود. هاد لومبليتود هذه اللي هنايا خاصها تكون كتساوى من هنا وفي الجهه الاخرى ديال الباروا. ها كيفاش قال لك تيج. المهم حنا غنبداو غير بان تيج لينيير ا كوتي ا، باش في بلاصه ما ندوزو للكا تري ديمونسيونيل غنبداو غير بان سول ديمونسيون اللي هي ساهله، ومن بعد ندوزو للتري ديمونسيونيل. فوالا ان تيج لينيير دو كوتي ا. دونك اش نعتبروا ان مثلا من هنا لهنا هو واحد التيج، واحد البارة الكوتي ديال الطول ديالها هو ا. قال لك لون سو بروباجون سويفون اكس بريم او اكس بهاد المعادله هذه. هي او اكس تي، دونك dépend de position que dépend de le temps, égale à E0 اللي هي l'amplitude sinus de px sur lambda sinus de p nu t. D'accord. قال لك le rayonnement en équilibre établit un système d'onde stationnaire. هذه هي اللي قلت لكم ان في l'équilibre كتولي il ne dépend pas de temps. مثلا اللي مفترض ان هذه هي البوزيسيون كون اكس ايكال زيرو، وهذه هي البوزيسيون كون اكس ايكال ا. دونك الا جينا نشوفو كون اكس ايكال زيرو شحال لومبليتود هي زيرو، وهنايا هي زيرو. دونك ما كاينش ان ديفازاج، كيكونوا انديبوندون دو طون. الوغ قالك لو رايونمون اون ايكيليبر établit un système d'onde stationnaire يعني indépendant de temps. يعني خاصنا شي حاجه باش هاد لو طون تولي هاد ليكسبرسيون كيعتمدش لنا على هاد تي. دونك لو شون électrique E doit s'annuler sur les parois quand x égale à 0 et x égale à. وهذه مساله عاديه كيف قلت لكم ان quand x égale à 0. دونك هذيك هي البدايه ديال الغادياسيون. دونك انا خاصها ضروري تكون ايكال 0 وغتمشي وتطلع تمشي وتطلع. المهم وقلنا انها باش تكون انديبوندون دو طون خاصنا نلقاو انها حتى في النهايه ديال داك البارو تكون ايكال 0. دونك مادام ان اكس ايكال 0 هذا هنايا داكوغ. قالك le champ E doit s'annuler sur le paroi x égale à 0 et x égale à 1. donc حنا غنخدمو على هادي. donc quand x égale à 0 sinus de pi x sur lambda doit s'annuler, et quand x égale à 1 sinus de pi x sur lambda égale à 0. donc on va travailler sur ce باش يكون sinus ديال de px sur lambda égale à 0. خاص هاد السينوس هذا اللي هو حيت حنا بدلالة اكس ياك قلنا ان او خاصها تكون ايكال 0. هاد او ايكال 0 فهاد البوزيسيون كون اكس ايكال 0 و اكس ايكال ا ياك. دونك ان هذا هو ليكسبرسيون اللي فيه اكس. دونك خاصو يكون ايكال لنا 0 ملي كتكون اكس ايكال 0 ياك. السينوس كيكون 0 في ان بي دونك هادشي اللي الوسط دو بي اكس سور لامدا ايكال ان بي غادي تختزل مع هاد بي وغتبقى لك جوج اكس سور لامدا ايكال ان جوج بي سور لامدا جوج اكس سور لامدا ايكال ان.
دونك نجيبو هذه الجهه الاخرى. on va savoir ان x égale a، غنعوضو x بالقيمه ديالها، x égale a اش تعطيك؟ هي 2a sur lambda égale n. لامدا غنطلعوها الفوق، نقسمو على جوج باش هاد الجوج هادي نقسمو عليها، وغنلقاو ان a égale n lambda sur 2. مادام لقينا هادي بدلالة هادي، دونك غنلقاو الفريكونس. كنعرفو ان الفريكونس كيساوي لك هو سي سور لامدا. غنجبدو لامدا من هنايا من هاد ليكواسيون، وغنلقاو ان الفريكونس ايغال سي ان سور جوج ا. فوالا هاد جوج غتطلع هنايا، وهاد ان تقسم عليها، وغنلقاو هاد ان اونتي ناتوريل. دونك احنا بعدا اولا لقينا القيمه ديال ا، ولقينا ولقينا بدالة الفريكونس. داكوغ، لا دونسيتي دو فريكونس ا اون ديمونسيون نسميوها غير اصطلاحا نسميوها هي ان دو في دي في. المهم ان دو نو دي نو. لو با دو فريكونس هو سي سور جوج ا. دونك اشنو؟ مادام ان ان ناتوريل، دونك ان اي فريكونس، مثلا الفريكونس الا كانت ان ايغال 1، هذا هو غتكون ان فوا هادي. دونك هذه هي البا دو فريكونس سي سور جوج ا. ملي كتكون ان ايغال جوج غتكون هي سي سور ا. دونك ان كاع لي فريكونس كيمكن يتكتبوا بدلاله سي سور 2 ا. اذا ان لو با دو فريكونس هو سي سور 2 ا. دونك dans un intervalle de fréquence d nu on aura un d nu، هاد الانترفال دو فريكونس دي نو مثلا اشكون عندك واحد قلنا مثلا هنا مثلا هنايا عندك نو، وهنايا عندك نو بلس دي نو. دونك الا بغينا نعرفوا هاد اللونغور هذا شنو كيساوي، نديرو هاد نو بلس دي نو موان نو غتمشي مع نو تبقى لك هي دي نو. داكشي قالوا donc dans un intervalle de fréquence d nu on aura n d nu égale à 2a sur c d nu. مع ان هذه هو لو با دو فريكونس. donc K 3D sphère de fréquence. donc علاش قلنا سفير دو فريكونس وما قلناش كاري دو فريكونس ولا ريكتانغل دو فريكونس؟ كنعرفوا ان البروباغاسيون ديال لا لوميير كونستانت. par conséquent la propagation ديال les fréquences de même longueur d'onde هما constante. donc ان فريكونس غيقطع ليا هاد المسافه من هنا لهنا، فريكونس اخر غيقطع ليا نفس المسافه من هنا، غيقطع ليا نفس المسافه من هنا، غيقطع ليا نفس المسافه من هنا. نجيو نشوفوا ان pour la même radiation de même fréquence pendant un intervalle de temps la distance اللي قطعوها دوك لي فريكونس غتكون متساويه. دونك اون 3 دي غنلقاوها اون سفير. دونك الا جينا نحسبوا هاد الفوليوم ديال هاد السفير بدلاله دي نو. دونك ان غون نو دي نو ايغال 1/8 fois 2 fois 4 p carré d nu. d'accord. pourquoi 1/8؟ الا جينا هنايا في اون كاد 3 دي كنلقاو هنايا في زد نيو زد نيو اكس نيو ايغريك. داكوغ. هنايا غنلقاو لتحت موان نيو زد موان نيو ايغريك موان نيو اكس داخل لداخل. دونك الا جينا نشوفو عمرنا ما يمكن نلقاو دي فريكونس نيجاتيف.
دونك ان هاد البارتي هنايا فيها ني زد بوزيتيف مي ني اكس بوزيتيف مي ني ايغريك نيجاتيف. هنايا تاني نلقاو ان ني اكس اي ني ايغريك بوزيتيف مي ني زد نلقاوها نيجاتيف هنا من تحت. دونك باغ كونسيكونس هذه غتقسم على 8 وغيبقى لينا غير هذا الجزء هذا اللي هنايا اللي فيه ني زد بوزيتيف ني ايغريك بوزيتيف اي ني اكس بوزيتيف. دونك في هاد السفير كامله غنلقاو غير ان ويتيام في الفوليوم ديال السفير ديك علاش ملتيبلينا في ان ويتيام 4 بي نو كاري دي نو اللي هو هاد الفوليوم ديال السفير اونتيي و 2 fois c مود c sur 2a au cube هو لو با دو فريكونس. مادام قلنا ان لو با دو فريكونس في une seule dimension هي c sur 2a يعني الا كان هذا sur x ضربناه في نفسه في y في نفسه في z نلقاو هو هذه الغولاسيون هي هذه. دونك ان لقينا ان نو هي دي نو هي هذه. دونك نجيو لي ريزولطا دو غايلايت جينز اشنو نلقاو. قالك بوغ اون بواط كيبيك حيت حنا كنعرفوا ان لو كور نوار انه غيكون كوبيك في الران. قالك بوغ اون كافيتي اسيميلي ا اون بواط كوبيك دو فوليوم v égale à a au cube n nu d nu égale à 8 pi sur c au cube v au carré nu au carré d nu. قال d'accord قالك statique de Boltzmann à chaque onde oscillateur est associé à une énergie égale à kb sur t fois t. donc هذه كتسمى constante de Boltzmann هذه la température. donc هاد l'expression غيتبدل غير هنايا حيت عندنا il dépend juste le fréquence هنايا يولي ديبون ديال الفريكونس و لو طون ou la température. donc rond la densité d'où la densité d'énergie dans la boîte énergie par unité de volume égale à 8 pi sur c au cube nu au carré kb fois t d nu. d'accord هاد الكومبوزي كيتكتب على دلاله جوج حوايج. الاولى اللي هو دي نو اللي هي كتعتمد اساسا غير على الفريكونس اللي هي هذه بلس هذه اي الموين دينيرجي اللي هي كب فوا تي. دونك فورمول غايلاتين جينز دي نو كتساوي هي دي دو نو كتساوي هي 8 بي نو كاري سور سي au carré au cube et E l'énergie égale à Kb, le constante de Boltzmann, fois la température. Les résultats de Rayleigh-Jeans sont contradictoires avec les observations d'expérimental. Au fait, à basse fréquence, l'accord avec la théorie est correct. À haute fréquence, le désaccord est total. Donc, la catastrophe ultraviolet. علاش؟ لحقاش قلنا ان إلا رجعنا هنايا داكوغ الا رجعنا هنايا غنشوفو لا رادياسيون الترافيولي ياك اشنو قلنا الريزلت ديال غايلاتين جينز في الباس فريكونس لاكورد. يعني هنايا في الباس فريكونس كتكون الانتربريتاسيون اللي داك التفسير اللي فسروا ديك التجربه كيكون صحيح. مي اون فوا كيوصل اوت فريكونس يعني كتبدا الفريكونس كيكبروا كنوصلوا l'ultraviolet كيكون لو ديزاكور توتال. دونك هنايا تسموها الكاتاستروف ultraviolet ولا الكارثه البنفسجيه الفوق بنفسجيه. فوالا دونك لا تيوري كلاسيك اللي هي ديال غايلاتش-جينز ا باس فريكونس دونك لونغور دوند كيكون كبير دونك الفريكونس كيكون صغير كتكون لاكوردمون صحيحه. مي اون فوا كنزيدو الفريكونس كنعرفوا ان مادام قالك بلو شود يعني
يعني فريكونس غيكون قوى. دونك غنلقاو انه مختلفه التيوري كتقول لك انه غيمشي هكا، مي في البراتيك كيمشي الفوق وكيعاود يرجع. هذا هو الدومين الترافيولي. هنا هذا هو لونغور دوند، دايره لونغور دوند، وهنا لانتونسيتي. قالك la théorie de l'électromagnétisme de Maxwell est incapable de résoudre le problème de rayonnement du corps noir. Donc هذه بطبيعة الحال ها هو الدليل قدامنا. Voilà. قالك modification proposée par Planck. هنا فين جا بلانك وغيحل هذا المشكل بواحد الفكرة رائعة. Quelques nouvelles hypothèses de Planck. Les échanges d'énergie, au lieu d'être continus, se font par quantité finie. Donc هنا جا هو كيفكر قال علاش ما يكونش الانرجي ما كتكونش كونتينيو، كتكون كوانتيفي ولا ديسكري، يعني متفرقة. قالك par une fréquence donnée nu, l'énergie accordée à cette fréquence كتساوي h fois nu. h اللي هي constante de Planck كتسمى action. علاش؟ لحقاش جول فوا سكوند، يعني l'énergie fois le temps كتسمى action. مادام يعني حركة، طاقة في الوقت كتعطيك الحركة. القيمة ديالها هي 6,6262 fois 10 à la puissance moins 34 جول seconde. جول seconde ماشي sur seconde. Ces quantités finies d'énergie s'appellent quanta. قالك ان هاد الكونتيتي دينيرجي، هاد الكونتيتي صغيره الفيني يعني صغيره، s'appelle quanta. و السينغولير ديالها يعني المفرد هو كوانتم، يعني كونتيتي اون لاتين، يعني هي الكميه باللاتينيه. La quantité d'énergie échangée est donc un multiple d'un entier d'un quantum. Donc ان اي انرجي كيمكن تساوي لك، كتكون هي ان ملتيبل، يعني واحد العدد مضروب في هذا العدد اش نو اللي كيساوي او نو اللي كيساوي لك اش نو، واللي كيساوي لك اش باغ فوا اوميغا. علاش اش باغ فوا اوميغا؟ كنعرفوا ان نو اش كتساوي لك، كتساوي لك بعد اش باغ كتساوي لك هي اش باغ كتساوي لك هي اش سور 2 بي. داكوغ. والفريكونس كتساوي لك هي 2 بي اوميغا. داكوغ. اوميغا كتساوي لك، دونك هنا غنرومبلاسي وغنلقاو ان اش فوا اوميغا سور 2 بي هي اش باغ فوا اوميغا. دونك الانرجي توتال اللي عندنا نو كبيره كتساوي لك هي ان داك لونتي فوا اش نو. اش نو اللي هي هاد الانرجي، الكوانتم دينيرجي. Quelques modélisations de rayonnement du corps noir à l'aide de l'hypothèse de Planck, naissance de la théorie de quanta. Donc هنايا فين غتبدا ديك البدايه ديال لا théorie de quanta. هنا هو الاساس ديال الميكانيك كوانتيك. il suffit de calculer l'énergie moyenne. علاش؟ لحقاش قلنا ان غيلاتين جينز الغلط اللي داروا هما انهم قالوا ان هاد الانرجي كتمشي de manière continue. Voilà. Avec les échanges d'énergie entre les parois du corps noir s'effectuer de manière continue. Donc هذا هو المشكل. Donc هذا هو المشكل اللي خلق لهم داك الديزاكور avec l'expérience. Donc إلا جينا نشوفو غنلقاو ان هذا صحيح ولكن هذا اللي غلط. داكوغ. اش غيجي بلانك
en thermodynamique, lorsqu'un système en contact avec un thermostat, grand réservoir thermique à la température T, est susceptible d'avoir une énergie variable. La probabilité de le trouver avec une énergie E donnée par. Donc هذا هو واحد الفورمول ديال البروبابيليتي. سي اللي هي constante exponentielle Pn، يعني هذه هي البروبابيليتي de trouver avec énergie E donnée. يعني Pn égale à C اللي هي constante exponentielle moins bêta n nu En اللي هي الانرجي، وهذه هي E. قلنا ان هذه هي E، قلنا ان n فوا هاد n فوا هذه هي E، قلناها هنايا هي ان E كتساوي هي n فوا h نو، و h نو كتساوي لك هي E علينا. دون لي ولا صوم اي احتمال كنعرفوا ان لا صوم ديال الاحتمالات ايكال ما يمكنش تكون اصغر قيمه هي زيرو اكبر قيمه هي اي بيتا ايكال واحد سور كابي فوا تي constant de Boltzmann fois T. Dans l'hypothèse de Planck, seule valeur possible pour l'énergie d'un oscillateur En égale à U fois E nu, et l'énergie moyenne E, l'oscillateur est donné par. هنايا غيحسب لا سوم ديال كاع لي probabilités، يعني E كتساوي لا سوم ديال كاع لي probabilités possible. دونك هذه العلاقة هي E égale à h nu sur exponentielle bêta h nu moins 1. Donc اي remplacer هذه حنايا في لا densité d'énergie اش تعطيك غون نو فوا تي. المهم هذا الحساب راه ساهل، راه ميبانش لكم بحال هكا، راه ساهل، غير مع ما يمكنش ليا نموديفي في هذا البي دي اف. المهم لا densité d'énergie كتولي عندك غون ديال نو تي دابا لا تمبيراتور ماشي لو طون، كتساوي لك دي نو فوا او نو، غير بهاد الموديفيكاسيون ديال او نو اش تولي هي 8 بي اش نو او كوب سور سي او كوب اكسبونونسيال. هاد ليكسبونونسيال اش نو موان 1 كاينه لتحت، يعني كاينه تحت الخط. دون l'allure est bien conforme avec des résultats expérimentaux, la loi de Planck. Donc ان هادي كتكونفيرمي لك l'expérience، كتجي لاكور توتال loi de rayonnement de Cornoir. دونك هنايا هذا هو لا لوا دو. كنلاحظوا انها قد ما كتزاد الحراره قد ما كتكون الماكسيموم ديال هاد لاكوب كيكون شويه ميل هنايا لي لونغور دوند بلي بوتي. داكوغ. دونك ان شدينا لينيرجي ديريفيناها بارابور على لونغور دوند، عطاتنا 8 بي اش سي سور لامدا اكسبونونسيال بيتا اش نو موان 1. هنا غنجيو نشوفو لي ريزولطا اكسبيرمونطال هنايا في الفيزيك كلاسيك. دونك الا تبعنا الفيزيك كلاسيك لوا دو غايلانجينز غنمشيو فيغ لا كاتاستروف الترافيولي، يعني نفس المشكل. لا لوا دو بينما الكوانتيك لا فيزيك كوانتيك لوا دو بلونك كنلاحظوا انه سيميتريك لهادشي ديال ليكسبيريونس، كيطلع لواحد الماكسيموم كيهبط. الكونسيكونس ديال لي لوا دو بلونك هو لوا دو فين، خدا نوبل في 1911 l'existence à chaque température d'un maximum pour le pouvoir émissif en longueur d'onde donnée. قالك ان pour quelle que soit la température كاين واحد لا longueur d'onde
الى البرودوي ديالهم كيعطيك واحد الكونستانت اللي هو 2897 ميكرومتر فوا كيلفين. داكوغ، هاد بهاد العلاقه يمكن هي اللي حدوا بها الحراره ديال الشمس. دونك cette loi permet une bonne estimation de la température des astres او دوبجي. علاش؟ لحقاش ما يمكنش يطلعوا للشمس بطبيعه الحال، دونك ما يمكنش يطلعوا ليها وعارفين الحراره ديالها. دونك هذه هي باش باش كيحسبوها تيوريكمون بطبيعه الحال. دونك ليطوال بولار هذه هي النجمه القطبيه، كتكون جنوب، كتكون دائما في الشمال. كتكون حدا القمر، الا هزيتي عينيك حدا القمر غتبان لك دائما. المهم عندها لا لونغور دوند ام ديالها 3500 امسترونغ، يعني الا عوضتي 3500 امسترونغ يعني غتحول الميكرومتر، لا غتحول الميكرومتر. وعندك هنايا هاد الغولاسيون، هاد الفالور اللي هي بالميكرومتر سور كيلفين. يعني الا بغينا تي هذه نقسموها هنايا، غتختزل الميكرومتر مع الميكرومتر لا نحولوا لها امسترونغ، غتبقى لك لا تمبيراتور بالكيلفين. دونك خرجت لك هي 8300 كيلفين. السوليل الشمس ديالنا لونغور ماكسيمال ديالها، لونغور دو رادياسيون ديالها هي 5100 امسترونغ. غنحولوها كيف ما العاده نلقاو لنا تمبيراتور غير 5700 كيلفين. المهم هاد لي فالور كيبقاو تقريبيه، ما مضبوطاش 100%، ولكن نقدروا نقولوا انها 95%. لا تير عندها واحد لا رادياسيون ديال 11 ميكرومتر، يعني الا جينا نشوفوا لا تمبيراتور ديالها نلقاو 255 كيلفين. يعني مثلا هي ناقص 20 ولا ناقص 23، يعني كون ما كانتش الشمس تكون الحراره يا ربي السلام. لا لامب عندها واحد لا لونغور دوند هي هادي، ولا تمبيراتور ديالها 3000 كيلفين. دونك راه لوا دو ستيفان، هاد لوا دو ستيفان جوزيف ستيفان كان صربي جو بونس. هاد فين تا هو الماني. ستيفان عاش في 1835 حتى 1833. الا لاحظتوا انه قبل من بلانك ما يكتشف الكوانتيك. Donc, il exprime la puissance totale de rayonnement par unité de surface de la température. Donc, اشنو قال لك ان البويسونس كتساوي دبليو اللي هي لا دونسيتي فوا سي سور 4. اما و دبليو تي كت فوا سي سور 4 كتساوي لك هي سيغما فوا تي على بويسونس 4. المهم هاد سيغما شويه باش تحسب طويله، غنجبدوها من هاد لا لوا. لا فينك فوالا سيغما هي هادي، هي غتخرج لك هي 8 بي. باش نلقاو غنديروا لانتيغرال ديال هذا بوغ توت لي فريكونس موا لانفيني بلس لانفيني، وغنديروا دونك الدينو. دونك غنانتيغريو هذا غتخرج لنا هي بي على بويسونس 4 سور 15 يمكن. دونك هادي غتخرج لك هي بي سور 15 بي سور 4 في 15. دونك غضربها في هادي المهم وغتخرج لك هي سيغما. دونك لقينا ان الانرجي ديال السولي تقريبا 6000 واط باغ سنتيمتر كاري، يعني شي حاجه كبيره بزاف. ليطوال بولار كبيره اكثر من الشمس بطبيعه الحال، حيت انها بعيده علينا بملايين سنين ضوئيه وبامكاننا نشوفوها. دونك الانرجي ديالها راه دونك هذا هو لوا دو فين. كيقول لك ان كاين واحد لاندا ماكس اللي التمبيراتور ديالها كتكون فوا تي ايكال كونستانت. Donc, le rayonnement infrarouge des corps humains.
Donc, le corps humain, il émet une radiation infrarouge. Donc, notre corps à 37 Celsius, à peu près 310 Kelvin, émet comme un corps noir un rayonnement de longueur d'onde d'environ 10 micromètres infrarouge moyen. Donc, حتى الجسم ديالنا كيميسيوني واحد الرادياسيون 10 ميكرومتر تقريبا en moyenne كتكون infrarouge. Ce rayonnement n'est pas mesurable le jour car notre corps et les objets environnants recevant la lumière solaire. Donc الجسم ديالنا والاجسام اللي دايره بينا كتغوسيفوار لا لوميير سولير. دونك راه كيتخلط ما يمكنش نحدو الرayonnement ديالنا. Mais pendant la nuit, ce rayonnement est mesurable et à la base des caméras infrarouges des versions nocturnes كيخدموا بها l'armée البوليس الريبورتاج. هما ديك الكاميرات اللي كتشوفوا الضوء خضر كيصوروا بالليل. دونك بالليل كيمكن نشوفوا بعضياتنا بخف الظلام. فوالا هنايا كاينه كاميرا انفراروج فيها الانواع. دونك هنايا قالك دو مانيير جينيرال لونسومبل دي زوبجي فيفون اونو يعني عايشين ولا لا غيون كوم كور نوار. يعني اي حاجه عايشه ولا لا راه كترايوني كوم كور. C'est parce que notre corps à 37 Celsius est en général plus chaud que les objets végétaux. يعني ان الجسم ديالنا كيكون سخون على المحيط ديالو à température ambiante qui la contraste celui permettant de voir les personnes pour la nuit. Voilà ان هنا هذه كتسمى الكاميرا الحراريه يمكن تشوف بها الانسان بالليل. فوالا هي هذه كاميرا تيرميك. كنشوفوا انه كيجري في طابي غولونت. كيبان لك ان شي بليص حار الحمرين حارين بزاف يعني سخان. فوالا وهنايا غنساليو الشابيتر الاولى ديالنا و نسناو الحلقه الاخرى. السلام عليكم. تابوناو معنا الا بغيتو الفيديوهات. لا عندكم شي مشكل نحط الايميل ديالي في الديسكريبسيون والفيسبوك ديالي. على اي مشكل انا معكم.